حتى نتعلم PHP رح يلزمنا الشغلات التالية. أول شي بدنا نكون بنعرف HTML. بتوقعكم تكونوا بتعرفوا HTML. بالنسبة للي ما بيعرفوا HTML رح نمرق مرور بسيط عليها ونشرح شغلات بسيطة عليها، بس ما رح نتعمق. فبنصحكم انكم تكونوا بتعرفوا HTML already. رح يلزم لنا server، وبالنسبة لل server أنا رح استخدم WAMP server اللي فيه Apache. WAMP معناتها Windows Apache MySQL PHP. كتير ممتاز، كتير جيد، سهل الاستخدام. ممكن ال installation تبعه بكل بساطة مثل أي برنامج تاني. إذا بتحسن تعمل installation لأي برنامج، أكيد رح تحسن تعمل installation ل WAMP server. في بقلب منه رح يكون ال MySQL مثل ما ذكرنا، وال PHP، وراح يكون فيه PHP My Admin اللي رح نستخدمها، وراح تكون تسهل علينا الأمور لما نستخدم ال MySQL. رح يلزم لنا editor، ممكن تستخدموا أي editor بدكم إياه، بس أنا راح أستخدم ال dev PHP.